مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقتلكن كتير. فيديو اليوم من ألذ الوصفات الحلوة يلي الكبار والصغار بيحبوها. بس بداية حبي اتشكركن شخص على حبكن وعلى دعمكن المستمر لإلي. انتو أحلى ناس، فعلا انتو ناس بتستحقوا كل احترام وتقدير. بتشكركن كتير. اليوم رح نعمل مع بعض الميني كوكيز بطريقة سهلة ومبسطة، وأي حدا في يعملها وتنجح معه من أول مرة. لو أول مرة بتجربوها رح تزبط معكم، لأنه المكونات والمقادير جدا مظبوطة. ما شاء الله عملت 400 حبة كوكيز بس من 3 أكواب طحين أو دقيق. ما شاء الله الكمية كانت جدا وفيرة. إذا عجبتكم فكرة الفيديو لليوم ما تنسوا تضغطوا على زر اللايك، خلوه يضوي باللون الأزرق، واشتركوا بالزر الأحمر يلي بأسفل الفيديو تنكبر هالعيلة الحلوة أكتر وأكتر. ويلا تنبلش. بداية ما رح استخدم أي أدوات كهربائية. بدي تقريبا 250 جرام من الزبدة. استخدموا زبدة تكون نوعيتها طيبة بتعطيكم نتيجة طيبة. طبعا العلبة كلها رح استخدمها ما عدا ملعقة طعام وحدة. شايفين قد ايه انا تركت بالعلبة؟ بس هول، والباقي كله رح استعمله. بحط عليه نصف كوب من السكر البني. طبعا دايما بذكر الكوب اللي بنبلش فيه بنخلص فيه. كمان بدي كوب من السكر الابيض. هلا بحكي لكم عن السكر البني يلي ما عنده اياه شو بيعمل. رح حركهم اول شي مع بعضهم. طبعا بدي الزبدة تكون بحرارة الغرفة. إذا كانت الزبدة عندكم بالبراد يفضل إنكم تطلعوها قبل ب10 دقايق حتى تفك شوي، تا ما يعذبكم بالخلط. ما في داعي تستعملوا سكر بودرة أبدا، هي الوصفة هاي بحاجة لسكر الحبيبات. بمزجن كتير منيح مع بعضهم حتى الزبدة هيك تتعشق مع السكر ويصيروا كلهم لون واحد بهذا الشكل. ما في داعي لا لمضرب كهربائي ولا شي. أنا بعرف كتير ناس بيعقدوا لكم الأمور بس صدقا منه بحاجة. بدي كمان حط عليهم بيضتين بحرارة الغرفة وملعقة صغيرة من الفانيليا. طبعا هاي الفانيليا أنا عملتها، طريقتها جدا سهلة. بحرك البيض مع الفانيليا فوق الخليط يلي جهزناه، بخليهم كمان يمتزجوا كتير منيح مع بعضهم بهذا الشكل. شايفين القوام كيف؟ هلأ هون بدي أضيف الدقيق أو طحين القمح. بدي 3 أكواب من الدقيق. طبعا أكيد لازم تنخلوه للطحين، ضروري جدا يكون منخول. إذا ما نخلتوه النتيجة والهشاشين تاع الكوكيز حيكون أخف. شايفين أنا المنخل أنا كنت نخلتهم على جنب مشان ما ياخد وقت على التصوير. بدي هلا تقريبا نصف ملعقة طعام من البيكنج باودر، بخلطهم بالأول مع الطحين. وبدي كمان بيكربونات الصوديوم. بدي فرجيكم على شغلة مكتوبة تحت مكررة للطعام. هيدي البيكربونات ما بتمرمر الأكل أبدا. بدي تقريبا ملعقة صغيرة منها ونصف ملعقة صغيرة من الملح. ليش حكيت عن البيكربونات؟ لأنه في ناس بيقولوا لي ليلى نحن بنستخدم الكربونة بس بيعطي هيك حدودية للأكل أو مرارة، لأنه بتجيبوها من عند العطار. هيديك إلها وظيفة التانية. أنا بدي الكربونة تكون مكررة للطعام، هي هاي الخاصة للأكل. بعد ما عجنتن كتير منيح مع بعضهم شايفين القوام يعني مثل ما بيقولوا مفرول. يعني ليكو لما هيك بمرق إصبعتي عليها فعلا مفرولة. بشكلها هيك بين ايدي انا هون بعرف انه العجينة خلص صارت جاهزة. بدي هون دفة من الشوكولا او مكعب من الشوكولا. استعملوا اي شوكولا انتو بتحبوا طعمته. انا بحب هذا الشوكولا اللي بيجي شوكولا نوار او شوكولا اسود او الدارك شوكولات، طعمته بحبه بالحلويات. بفرمه الناعم.
بهذا الشكل. فيكن تجيبوا الشوكولا اللي بيجي صغير، بينباع بالأسواق، بس بعرف إنه سعره بيلدع سعره غالي شوي، وفي كتير ناس ما فيها تجيبه. فتجيبوا أي دف شوكولا وأنتوا فرموه بالبيت، هي نفس النتيجة. بعد ما فرمت أنا كل المكعب الشوكولا رح أحطه فوق العجينة. طبعا كان عندي لسه دف تاني، يعني بدي تقريبا كوب ونصف من الشوكولا. حطيت هون نص الكمية، ونص الكمية التانية رح زين فيها وش الكوكيز. فيكن تحطوا كل الكمية بقلب العجين، هيدا الشي بيرجع لكم، بس أنا دايما بترك شوي تزين فيها وش الكوكيز، بيعطي منظر أحلى. هلا صارت عنا جاهزة. طبعا أنا ما بفضل إنه نشتغل فيها كتير مباشرة، بفضل نتركها شي نص ساعة بالبراد. هون بعد ما طلعتها من البراد بلشت شكلها بهذا الشكل. انتوا قولوا لي، في أسهل من هيك تشكيل؟ حتى بإيد وحدة ما في داعي تستخدموا إيدتين. طبعا ملاحظة كتير مهمة بدي أذكرها هون أحبائي، إنه ضروري جدا تتركوا مسافة بين كل حبة وحبة، لأنه الكوكيز أول ما بيفوت على الفرن رح مثل ما بيقولوا يسيح يدوب شوي، فبده مساحة. إذا كانوا قراب على بعض حيطلعوا من الفرن واللازقين ببعض، حيكون الشكل مش كتير يعني محبذ، فاتركوا مسافة تاخدوا شكل حلو. هون عندي أول صينية صارت جاهزة. شكلت أنا هلأ أول صينيتين، ولسه عندي عجين خير الله ما شاء الله. بس أول شي بدي أحط عليهم الشوكولا. على كل وحدة بحب أحط هيك تقريبا حبتين أو 3 حبات صغار من الشوكولا، بعدين دخلها على الفرن. رح أحكي عن السكر الأسمر أو السكر البني. أنا بعرف كتار حيسألوني ليلى إذا ما عندي سكر بني طب شو بعمل؟ عادي جدا، فيكن تجيبوا نفس الكمية، نص كوب من السكر الأبيض وتحطوا له ملعقتين دبس، بيصير عندكم سكر بني. رح أحكي هون بالنسبة للفرن. الفرن شاعل فقط من الأسفل، يعني فقط من تحت، على درجة حرارة 180. أول ما الكوكيز من تحت ياخد لون هيك على الأطراف، ببين عندي إنه صار لونه شوي ميل على الشقر، مباشرة بطلعه. ما بنطر أبدا إنه ياخد لون من فوق، لأنه من تحت بيقصد بياخد طبقة جدا قاسية وما بتكون طيبة. لذة الكوكيز بإنها تكون هشة. هون ما شاء الله خبزت كل الكمية. صراحة ما أخدوا كتير وقت، يعني دغري شغله كان كتير سهل وممتع. عملوا عندي 400 حبة، ما شاء الله الله يبارك، كمية جدا وفيرة. طبعا إذا كبرتوا حجم القطعة حيعطيكن كمية أقل، بس هذا الحجم اللي أنا حملته بإيدي عطاني 400 حبة. وما بحكي لكم على الطعم، كان خيال عن جد. العيلة كلها انبسطت منه. شفتوا ما أحلى وأسهل هالوصفة؟ ما بدها أي أدوات كهربائية، لا خفاقة ولا ميكسر ولا عجانة. الشغل كان كله بإيدينا، وكان الشغل جدا سلس الحمد لله. وهيدي أسهل وأطيب طريقة للكوكيز، ما بتعذب بالشغل أبدا، وناجحة. بوعدكن 100% رح تنجح معكن من أول مرة، وإن شاء الله رح تدعولي. أنا حبيت أقدمها هيك، حطيت كم حبة هيك بالكاسة أو الكوب، وحطيت عليهم حليب بارد. الحليب منه سخن أبدا، حليب بارد بهذا الشكل. يعني هيدا كفطور الولاد رح ينغرموا فيه. طبعا فيكن انتو تحشوه للكوكيز. الناس يلي رح تسألني ليلى إذا فينا نحشيه، أكيد فيكن تحشوه، بس بدكن تحشوه بالشوكولا الصلبة. أكيد فينا نحشي بالشوكولا السائلة مثل النوتيلا وغيرها، بس قوام العجين رح يكون بده يكون غير هيك. في إلها وصفة تانية أحبائي، بس هيدي الوصفة بدها شوكولا صلبة. يعني شو بحكي لكم على الطعمة، كان خيال عن جد غير شكل. بنصحكم جربوه، واكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات، حبي أعرف رأيكم أنتو. نحن كان من زمان في علبة بنشتريها من السوق جاهزة، نسيانة شو كان اسم الماركة، فكان يجي بقلبها تشكيلة من الباتي فور ومن ضمنها الكوكيز. كنا مغرومين بهيديك النوعية. لما عملت هيدي الوصفة عائلتي قالوا لي يعني عن جد نفس النكهة يلي كنا
نحبها كتير بهيديك النوعية من علبة البيتيفوريا اللي كنا نشتريها من زمان. هلا ما عادت موجودة بالأسواق، فكتير انبسطوا بهيدي الوصفة. هون أحبائي أنا رح أنهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا استفدتوا وتجربوها. وهون رح أختم الفيديو تبعي لليوم. آخر شي بقلكن إياه إني بحبكن كتير. باي.